صباح الخير عليكم، نهار جديد. اليوم انا غادي نسوق البنتلي وفاروق راه ميت بالخوف. شكون اللي غادي يسوق البنتلي اليوم؟ هشام يكس. يعطيك الصحة. بالكم بلي غبينا كحنا في دبي، c'est que الطاكسي غالي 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 بزاف. Donc بغيت ن remercier اورولاين، واللي خاصها اي l'auto هنا في دبي شي يدير؟ يروح اورولاين. دروك نسوق l'auto. راك واجد؟ توجد بلا امك. تبع تبع. فاروق الله يرحم الوالدين، وين جبتنا هذه؟ دبي. هذه مخلوع على بالك شريكي، هذه هي البلاصة الواعره تاع دبي. Jamais imaginيت بلي دبي فيها بلاصة كيما هكا، c'est que حي شعبي فيه الناس البسطاء تاع الصح، كيما اي حي شعبي في البلاد. صحيته بغى يحجبها اليوم، تتحجبي. اي اي بديت تكبر في عيني. صح صح، بديت تكبر في عيني. دروك خليكم tranquille. فاروق راه حاصل دروك. شوفوا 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 فاروق لكدها باي طريقه، لكيديها باي طريقه، هذو غالين. Vas-y manger manger، اي vas-y ما اتونش، vas-y manger. سلكته، قولوا ما يبغيش. فاروق راه يلبس في بولينا حجاب باش يروحوا وياه الجامعة، والمشكلة راه يتخيل له غير في الصوالح الغالين. تما انت تحجبتي وبديتي ت demander في الغلا. فاروق طلقها. Oh c'est pas style، بلا مك يولي style تاعك هذا. ما عجبهاش، قال لك خويا جاني كبير عليا بزاف. تما انت خاصك ما في الحجاب سليم. وقعدنا ندوروا باش نشرو بولينا الحجاب، حتى انا psychiquement شريت لبسه خليجية. اي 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 راني نبان لك مقيم direct مقيم. Oui oui، عاودي شو قلتي؟ It's me who is going to go to the mosque with you for the couple photo. Not for ريفكا؟ He don't have the outfit. يا جدك، شوف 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 المظاهر الخداعه. شفت ما تدير؟ جيتك باللبسه تاع الخليج. صاحبي خلعتني. حتى انا انخلعت من روحي. شوف عندنا concept نهار complet اللبسه تاع الخليج. الله يربح. ونشوفوا la réaction تاع الكور تجاهنا. دروك انا شريت اللبسه تاعي، عباية والعمامة اللي ما كنتش كاع داير في راسي بلي غادي نشريها، ورانا نقارعوا البولي باش نحجبوها. ما بغاش تحجب بينا زعما حرنا، تا حنا سمونا ندو الحسنات على ظهرها اليوم. ما بغات تدخل الاسلام ما تدخل، المهم تتحجب. طاح الليل ومازال بولينا تخير باش تشري عباية، لدرجة وين فاروق رقد. فاروق ما تزيدش تحصلني مع بولينا تاعك، ماشي انا نخير لها وانت راقد. ومازال اصافور لا شينا اليوم. دروك حصلتها في مول الحانوت، قلت لها كلها ولا تاكلك صاحبي. سقتها في مول الحانوت، خليتهم حاصلين مع بعض. قلت لها c'est pas sûr، حتى هو غادي يطبخها. ما نقدرش نقول. كاش اللي يقد لها. A few moments later. فاروق اليوم عندنا عرس على خاطر بولينا شراته خويا. لابس لي العباية. واخيرا بعد واحد 5 سوايع ولا 6 سوايع حنا نخيرو. هشام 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 وين رايح؟ نسوق البنتلي. اطلع. Est-ce que نخاطر بحياتي نركب معاه ولا نروح في طاكسي؟ يا هشام يهديك ربي، تلهم هشام يهديك ربي. هشام اليوم جينا للسوق هنا في دبي باش بولين تشري حجاب كحل ونروحوا به الجامع. La première fois تدخل وين يبيعوا الجبب والخمارات، راهي تلفت لها كاع. هشام واش رايك؟ يا ودي اليوم نحجبوها. اليوم كبرت في انا عيني. اليوم نصنع اخويا هشام. اليوم كبرت في عيني. لازم ناكلها لازم ناكلها لازم ناكلها. انا ما تدوريش كاع منا، صبري. ملايين العرب ما عجبتهاش. دوري شوية. يا روحي. روحي روحي جاي غير ملكه ندي ذهب. غير ملكه. مازال. هي بغات non c'est obligé obligé noir, c'est pas rose, c'est pas blanc, c'est pas parce que le concept de راح نسيو بولين لو كانت كان شعرها يكون brun، نشوفك شي دايرة. انا دايرين كاش 57 magasin مازال ما خيرناش. هشام هو ال styliste تاعها، who's your stylist؟ هشام. هاي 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 هشام صاحبي هو اللي يخير. ال couleur no. A few moments later. طاح الليل ومازال بولينا تخير باش تشري عباية. فاروق رقد. Fais dodo, cola mon. تحصلني مع بولينا تاعك، ماشي انا نخير لها وانت راقد. مازال à savoir لا شرينا اليوم. Rises like the sun, yeah, fatal like a gun. Shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I fall. Always do it on my own, so I got. يا فاروق، قال لك رشدي، قال لك رشدي naviguer لنا وحده كيما تاع بولينا ليه. هذا وين ريكوبيرينا le test PCR، انا خرج لي négatif و bien sûr بولينكس Négatif. تسمى غدوه direction ابو ظبي.